ايه ده انت بتاكل سكنشايزر ده؟ ده جميل. ما تعرف سكنشايزر؟ عارفه كنا بنجيبه واحنا عيال صغيرين بطعم الشمام. شوكولاته يجي في علبه صفرة كده بوكس اصفر كيس ازرق كان مرسوم عليها بالعماره فوق بطه براس قطه سمكه قرش موجود في مجان الجامع بس. كان بيجي من الخليج كنا بنجيبه معانا من الخليج. كشك رزاح كان زمان فيه ليمون يخليك تجز جز كده جز. كانوا بيدوهولنا في الجيش عشان الطاقه. ها ها فاكر عاطف الجيش ده؟ ظلم والله الجيل ده. انت بتقول ايه؟ هو كان ببريزه كنا بنجيبه زمان ب 10 سنين بجنيه واحيانا تكسب معاه 10 سنين. انا خدته ببلاش. مفيش كلام ده خالص. باستيليا ليها مط اقواس كده اقواس كيرف مثلثات كان مطاط كده دحلاب دحلاب عجينه هو طري بيرمش كانت بركه كل ما تشد الطول معاك ما كانش بتزعل. شفت كم واحد جلاه عد كم صاحب الله. شفت كم واحد جلاه عد كم صاحب الله. شفت كم واحد جلاه عد كم صاحب الله. شايف ناس كتير قدامي شايف ناس كتير جايين كله جاب معاه بنزين كله جاب معاه بنزين. انا مش عارف مين مع مين انا مش عارف مين مع مين. انت جاي بودي
ريميكس. نحلب بزوز كده، نحلب بزوز كده. اللي كانت تلف دي مفيش نحلب بزوز. الايام كانت حلوه، الناس كانت حلوه، الحاجه كان ليها طعم يا عاطف، كان فيها بركه. كانت السكنشايزر واحده بس اتجمعنا كلنا.